السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، ازيكم عاملين ايه؟ هنبدأ بقى ننزل الوصفات للناس اللي بنتبع حمية الكيتو دايت، الجلوتين فري، اللو كارب، الفيجيتيريانز. ده فطار. الفطار ده وقت التحضير بتاعه 40 دقيقة. المقادير بتاعتنا 8 بيضات، نص كيلو جبنة قريش رو تشيز متقطعة، بصلاية مفرومة، معلقة زيت جوز هند، ويا سلام لو يكون اكسترا يبقى شيء جميل، معلقه فلفل وباك سبانخ محمده. ممكن نستبدله ممكن حاجات اضافات جدا، كوبايه مشروم مقطعه، جبنه فيتا، لحم الديك الرومي او البيكون شرايح، جبن الماعز. يلا بينا نعرف ايه اللي هنعمله في كراستلس سبانيش كيشي ريسيبي. اول حاجة هنسخن الفرن على درجة حرارة 350 فahrenheit، ونجيب صينية ندهنها بزيت جوز الهند. هنحط البصل في زيت جوز الهند في صينية تانية على النار من فوق درجة حرارة متوسطة. نفضل نقلب كده لحد ما يبقى دبلان شوية. هضيف لحد ما الرطوبة تروح. خلط البيض مع الجبنة مع الفلفل والملح في وعاء، ونقلبهم كويس يا معلم. بعد كده هنضيف عليها السبانخ بالبصل ونقلب تاني. هنحط الخليط كله في الصينية المدهونة في الاول خالص لمدة نص ساعة. دي تحضير. في حاجات تانية اضافية ممكن نزود مكونات تانية زي كوباية مشروم مقطع شرايح، لحم رومي مقطع برضو، او يكون جبنة، ممكن جبن ماعز كوتاج تشيز، او سبانخ تكون فريش. تمام. طيب دي طريقة التحضير بالهنا والشفا. كلمة على حساب حساب السعرات: 200 سعر حراري، 13.7 جرام بروتين، 13.9 جرام دهون، 3 جرام كربوهيدرات، 1.3 جرام فايبر، و1.7 جرام سكر، 27 ملي جرام كوليسترول، 253 ملي جرام صوديوم. ده المكونات او حساب الطبق. كلمين عن الفيتامينات: 132 ميكروجرام فيتامين كي بنسبة 110 دي في، 4641 وحدة دولية فيتامين A بنسبة 93 دي في، 293 ملي جرام كالسيوم بنسبة 20 دي في، 52 ميكروجرام فوليت بنسبة 13 دي في، 1.4 ملي جرام حديد بنسبة 7.8 دي في، 1 ملي جرام ريبوفلافين بنسبة 7.7 دي في، 1 ملي جرام فيتامين اي بنسبة 6.7 دي في، 27 ملي جرام مغنيسيوم بنسبة 6.4 دي في، 1 ملي جرام فيتامين بي 6 بنسبة 5.9 دي في، 3.1 ملي فيتامين سي بنسبة 3.4 دي في، 145 ملي بوتاسيوم بنسبة 3.1 دي في، واخر حاجة 2 ملي جرام زنك بنسبة 1.8 دي في. دي اول فطار عندنا. اول فطار عندنا كيتو جلوتين فري للكيتو، جلوتين فري كربو قليل او فيجيترين. تابعوني ان شاء الله باذن الله. اتمنى الحلقه تكون عجبتكم. هنكمل مع بعض الفطار والغدا حلقات كتير، وهنكمل بقيه الكيتو دايت، ايه مساوئه وايه عيوبه وايه انواعه بالتفصيل. وعايزه اقول لكم ان انا عملت صفحه على الفيسبوك بيج باسم انا مش دكتوره ولكن، كذلك عملت جروب على الفيسبوك باسم انا مش دكتوره ولكن. عايزة اخد رأيكم بعدين في حلقة تانية كده ان شاء الله نتكلم فيها. الجروب عايزاه يبقى بمثابة سيرفي، اخد منكم اسألكم اسئلة وانتوا تجاوبوا
وبناء عليه نبدأ نعمل حلقات مور سبيسيفيك اكتر. ولو عجبتكم الحلقة بليز اعملوا لايك، شير، سبسكرايب، بنية صدقة جارية